ቤት ጽሕፈት ሃገረ ስብከት መቐለ ኣብ ማእኸል መዕቆቢ ሕጻጽ ንዝርከቡ ተመዛበልቲ ሰብኣዊ ሓገዝ ንምቕራብ ምስ ኣመሓደርቲ ኣብያተ ክርስቲያን ገዳማትን ኣድባራትን እቲ ሃገረ ስብከት ዘተየ ኮይኑ 1 ሚልዮን ብር ከም ዝህብ ኣፍሊጡ ለማዓንቲ ክንገብሮ ዘለና ግን ለማዓንቲ ስለ ዘለና ለማዓንቲ ስራሕ ኢና ንሰርሕ ዘለና ለማዓንቲ እንድሕር ዘይሰሪሕና ናጋ ክትጽበየና ትኽእል ህይወት ስለ ዘየላ 1 ሚልዮን እልቶም ተጸገሙ ወገናትና ኣብዚ ሃዘ ሰዓት ኮይና እልቶም ለለው ክንሰርሕ ኢና لزهاز خنا ترفع أفموت لله لناجان لدحر ناجان زي تصبينا هيوت إيه هذا حزنا ذات بهال الحدا مليون لنا مو زو مليون زي ناقله بسم قال الجباريو أب كندا بتميتن حمامن أدادا موتن سقاين يخونن زلو تمزابلتي سب أو حاجزن مقراب أم حدرتي أبيات كريستيان قداماتن أرباراتن مقالة ممرح زهابو ليكا باباس هاجر سبكت مقالة بوسو أبنو إيساياس أبوش تعدن وسأن زلو تقراويون أمتحان هيوت تمزابلتي إجامو كفصم صويعهم تقردري تورجزي تريوا لهم بقري بصحاي بتميت أو شجر يوم زنيو هزونا الناس الذي وصعد زلهم أو استعد زلهم أوروبا بأمريكا زلهم حدرا هزوكم بشجر وصعد زنيو حيزي 5 ألمته صباح خبر هلنا أيو كلاتنا تحاورنا كنربارب يزقبعنا أكاد سرحن وانا صحفن هاجر سبكات مقالة ليك سلطانات قبر سلاسي حشن بكرة جوهان انقو بهر أبرهان سأن مقبن مدحاني تنصفي هو التمزابلتين متراف أبيات كريستيان تختل تنات حبابيران كسر حصويعهم سب هيوتنا متخمخ على الهيوت سب سأن لبلع سأن لستنا مرأي كاوزي زخفان كاوزي زحمقان يلن مو بتقلال لا أو وصأم تركو آمنتنان سو أو الناس زردأكم أو وش تعدم زلنا لحواتنا كنبصح لهم مصوعتنا النقربنا حقاقيزنا القدميتون أبهزمنا قلنا خوينا كنبصح محاور كايناتنا محاور منانا أولات بيت تمرت سنوتنا التحابيرنا لزوم هزبنا وجناتنا خنوصح لهم يا للاتنا كاتها للاتنا أما حدرتي استفلاليا أدباراتن قداماتن مقلبو وجنوم أبت مزابلت زبصح زلو موتن سقاين مقلال عقمم زفقد حاجز كم زقبرو قال آتيوم أفتن أدبارات قدامات أفتحت وريدنا هزبنا اللعيلنا هزبنا ون نيابوتات ممرحي تقبلوا كحجز أقول تم تسقم وجناهاتنا قون هنا ون أفتن مرحنا أبيات كريستيانات كاوزيوت ممرحة تقبلنا هزبنا خنا نقاسقسينا هزبنا حجز كنا العالينا بيت كريستيان نقدمت مسزلا حزون قديمنا نخركب نتوم بموت زتنطقو خيدم اللو نتوم زترفو جن كنبصح لهم سلازقبا ببعقمنا تمخاخرنا هم تناقورنا زمصانا حزون زي نغوره منقد يهلن